الإلكتروني. هذا بوز الطيارة اللي انت بدك اياه. هذا انا بدي اعرف كيف طلع معك هيك اصلا بال section. ماشي، يعني فسر لي كيف طلع معك اصلا هيك بال section. مش هذا هو خيي بوز الطيارة؟ مش هيك لازم يكون بوز الطيارة؟ هلا بدك تعمل structure حديد مثلا. ايه structure حديد. هاي structure صار حديد. ماشي، هاي بقلبه الازاز. هذا كيف طلع معك مثل ما انت رسمه؟